السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنقدم لكم كيكه ديال الياغورت اللي كتجي فتيه اسفنجيه قطنيه، كتجي خفيفه ولذيذه. طريقه التحضير ديالها والمقادير بساطين. فقط كنستعملوا كاس ديال الياغورت، به كنعبروا السكر، به كنعبروا الزيت، وبه كنعبروا الدقيق. نتمنى انكم تتبعوا معايا الفيديو للنهايه وفرجه ممتعه. اول حاجه غنبداو بها هي المول ديال الكيك اللي خاصنا ندهنوه بالزبده ونرشوه بالدقيق. حاولوا اني ترشوه بالدقيق، حاولوا تخبطوا عليه مزيان باش يحيد لكم الفائض اللي كاين ديال الدقيق في المول. ملي كيطيب لنا الكيك كيلصق لنا هكا الدقيق في الكيك وما كيجيش حقيقه مزيان بزاف. اذا ها هو دابا صوبنا المول ديال الكيك، غنمشيو لتحضير الكيك ديالنا. في اناء غادي ندير 3 ديال البيضات بحراره الغرفه، غنزيد عليهم قبصه ديال الملح، وساشي ديال فاني، وغنطرب الكل بالطراب الكهربائي بسرعه مرتفعه حتى يتضاعف الحجم ديال البيض. ولا ما كانش عندكم الطراب الكهربائي بامكانكم تخدموا الخلاط اللي كنخدموا العصير. سمحوا لي نسيت، خاصنا نزيدوا السكر. خاصنا غير خلطنا غير شويه نزيدوا السكر. هنا عندي كاس ديال الياغورت اللي عمرته بالسكر خاوي بطبيعه الحال. القدر ديال الياغورت المخدمه هو هذا صغير. نتوما بامكانكم تخدموا اي نوع من الياغورتات، غير هو نفس الكاس اللي خدمتيه في الياغورت خدموه للسكر وخدموه للزيت وكذلك الدقيق. اذا قلت هنا 3 ديال البيضات بحراره الغرفه، زدت عليهم قبصه ديال الملح، ساشي ديال الفاني، وكاس ديال الياغورت عمرته بالسكر سنيده. اذا ها هو الخليط ديالنا ضاعف الحجم ديالو. باش تعرفوا بين الخليط ديالكم راه واجد، خاص يولي هكا كريمي ثقيل واللون ديالو كيولي مائل للبياض. اذا دابا غادي نمشي نضيف العناصر الاخرى. دائما كنتذكر انني كنخدم المقياس هو كاس الياغورت. اذا عندي هنايا هاد الياغورت هذا هو هاد القدر اللي عندي في هذا الاناء. غنضيفوا الخليط ديالي وغنخلطو بسرعه منخفضه. عندي هنايا كاس ديال الياغورت اللي عمرته بالزيت، حتى هو غنضيفو على دفعات. الان غنضيف الدقيق. هنا عندي 3 ديال الكؤوس ديال الدقيق، بطبيعه الحال دائما بكاس ديال الياغورت، وزوج شاصيات ديال الخميره الكيماويه ما يعادل 16 غرام. غنغربلهم وغنضيفهم للخليط ديالي. بالنسبه للدقيق غادي نخلطو فقط بالطراب اليدوي، ما غنستعملش الطراب الكهربائي.
اذا بعد ما دمجت الدقيق، ها هو القوام اللي كنحصل عليه، ماشي ثقيل وماشي خفيف. غنزيد له معلقه ديال الخل، معلقه صغيره. السر في هذا الخل هو انه كيعطي واحد الهشاشه وخفه اكثر للكيك. نحاول نخلط غير القدر اللي يندمج لي الخل مع العناصر. دابا غنخدم سباتولا باش نتاكد بين الحواف ديال البول ما بقاش فيهم دقيق، باش الا كانت شي حاجه تنزل لتحت الخليط. غناخذ المول اللي سبق ودهنته ورشيته بالدقيق، وغنرفع يدي للاعلى ونخوي فيه الخليط ديال الكيك. بسم الله. غندخل الخليط ديالي للفرن اللي ديجا مسخن على 180 درجه الاعلى واسفل، ونطلقوا ان شاء الله من بعد ما يطيب الكيك. اذا ها هي الكيكه ديالنا بعد ما خرجت من الفران، شدات لي تقريبا 45 دقيقه. باش تعرفوا بالكيكه ديالكم راها طابت، خذوا سكين ولا ان كوردون دخلوه وسط الكيكه، من الاحسن في البلاصه الوسطانيه لحقاش هي اللي كتشد الوقت اكثر في الطياب. الا خرج لكم السكين او الكوردون ناشف، عرفوا الكيكه ديالكم راها طابت. وبطبيعه الحال الا كان مازال خاصها تحمر شويه، عطيوها شويه ديال الوقت باش تجي وجيه ديالها محمر. لاحظتيو فاش خويت انا الخليط ديال الكيك راه كان ما وصلش حتى النص ديال المول. شوف تبارك الله دابا راه وصل حتى الاعلى ديال الكيك. اذا غنديمولي الكيك ديالنا، يعني نحيدو من المول ونطلقوا ان شاء الله. اذا ها هي الكيكه ديالنا من بعد ما حيدتها من المول محده سخونه. غادي ندهنها مربى المشماش وغنرش عليها شويه ديال الكوك. انا غنخليها ان شاء الله تبرد مزيان وعاد نقطع لكم طريف باش تشوفوا كيفاش جايه من الداخل. اذا بعد ما بردت الكيكه ديالنا انا نقطع لكم طريف. بسم الله. هانتوما شوفوا كيفاش كتجي فتيه طريه اسفنجيه. طريقه التحضير ديالها بسيطه وحتى المقادير ديالها جد بساط، يعني غير بالقياس ديال الكاس ديال الياغورت بنيت كنعبروا السكر كنعبروا الزيت وكنعبروا الدقيق. غير واحد المعلومه، ملي تبغيو تعبروا الدقيق بالكاس ديال الياغورت ما تخشيوش هكا بالدقيق وتعمروا، عمروا بالملعقه باش يعجيكم العبار هو هذاك. نتمنى ان الكيكه ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم، ولا جربتيوها خليوا لي الراي ديالكم في التعليقات. ما تنساوش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس باش توصلوا بكل جديد، وشجعونا بلايكاتكم وتعليقاتكم الزوينه باش نزيدوا ان شاء الله لقدام. وخليتكم في امان الله، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله ووصفه جديده.